الفيلم بتاعنا بيبدأ بمقابلة مع بنت اسمها سينا. أختها كانت نجمة لعبة مشهورة وكل الناس بتحبها، بس من سنة اختفت فجأة. الوكالة اللي بتدير اللعبة اختارت سينا عشان تاخد مكان أختها. من ساعتها سينا بتشتغل بجد عشان تبقى المفضلة عند الجمهور. في اليوم التاني سينا بتصحى على شط بحر في جزيرة مع حوالي 20 بنت شبهها. الكل صحي من النوم ومحدش عارف ازاي وصلوا هنا. البنات دول كانوا بيشتغلوا لنفس الوكالة زي سينا بعد كده بتلاقي صاحبتها إيرينا هناك، وبتعرف كمان قائدة الفريق. كل البنات لابسين طوق معدني حوالين رقبتهم. بعد شوية راجل جه مع 2 حراس وقال للبنات إنهم اختاروا للعبة سندريلا السنة دي. اللعبة دي هتبدأ الساعة 7 الصبح، وهيتلموا في مكان زي الساحة عشان يلعبوا لعبة ورق. وبنعرف إن اللي هيخسر في الماتش ده هيترمي بره اللعبة، وكل بنت معاها موبايل فيه مواقع الكروت اللي لازم يجمعوها، واللي هيفضل للآخر فيهم هيفوز وهيبقى الأكثر شهرة في البلد كلها، وهياخد جوائز زي أدوار في أفلام وإعلانات وألبومات موسيقية. بنت من البنات بتقول أنا مش مهتمة باللعبة البايخة دي، وجريت عشان تهرب، بس الطوق المعدني اللي في رقبتها بدأ يطلع صوت وبعدها ماتت فجأة. المقدم بتاع اللعبة قال إن الطوق فيه إبرة سم، لو حد حاول يهرب أو خرج عن القوانين السم هيتحقن فيه ويموت فورا. ساعتها البنات كلهم اتخضوا وعرفوا إنهم وقعوا في مصيدة يا حبيبي، وإن الوكالة بعتتهم هنا مقابل فلوس كتير. المقدم بدأ شرح القوانين. في 3 أنواع كروت: الأمير وزوجة الأب والساحرة. في الماتش كل بنت بتطلع كارت اللي معاها، الكارت الأقوى بيفوز واللي بتخسر بتموت فورا. كان في 3 كروت اختيارية. البنات بقى بيجمعوا نقاط على موبايلاتهم طول ما هم في الجزيرة، وبالنقاط دي يقدروا يشتروا الكروت الاختيارية. المقدم حذرهم إنهم ما يحاولوش يسرقوا كروت بعض بالعافية. نعرف إن الكروت الاختيارية دي هي كارت جلاس، وده كارت الزجاج، وكارت ميد نايت، وده كارت منتصف الليل، والكارت بامبكن، وده ممنوع جدا. بعد كده سينا لقت كارت بس اديته لصاحبتها إيرينا عشان تحتفظ بيه، وبعدها شافت بنت بتجري ورا بنت تانية وفكرت انهم بيتخانقوا. جريت تساعدهم، والبنت اللي كانت بتجري لحقت التانية وحاولت تخنقها، بس الطوق في رقبتها رن وماتت. المقدم ساعتها اعلن موتها وحذر البنات تاني انهم ما يتخانقوش. فسينا مشيت مع بنت تانية، ولما الموبايل قال لها ان في كارت قريب جريت ولقيته، بس برضه اديته للبنت دي. البنت سألت سينا جبتي كام كارت؟ وسينا قالت 2، وفجأة البنت دي خدت الكروت وهربت. سينا بعد كده اكتشفت ان البنت دي خدعتها، وان البنت اللي ماتت قبل كده كانت بتلحقها عشان ترجع كروتها اللي اتسرقت. البنت الماكرة دي قالت ساعتها انا معايا خلاص كل الكروت دلوقتي وهفوز في اللعبة، وهريت بالنقاط كلها. الساعة 7 بالليل الماتش بدأ في الساحة. سينا ما بقاش معاها ولا كارت، يعني هتترمي بره اللعبة وغالبا هتموت. لكن فجأة بنكتشف ان النقاط بتاعتها زادت جدا، وده كان حدث غريب. إيرينا قالت لسينا لو عايزة خدي نقاط من عندي، وسينا اشترت كارت القرعة. بعد كده 2 بنات اتقابلوا، والبنت الماكرة فازت والتانية ماتت لما الطوق رن. الحراس اخدوا البنت الفائزة لغرفتها، بس وهي ماشية سرقت كارت من البنت اللي ماتت. في الماتش التاني البنت الماكرة وقفت قدام سينا، كانت متأكدة انها هتفوز لان سينا ما معاش كروت، بس سينا طلعت كارت القرعة، والمقدم شرح ان كارت القرعة بيوقف الماتش لو حد طلع كارت عادي. لكن بنعرف برضو ان كارت منتصف الليل بيهزم اي كارت لانه اغلى كارت واقوى من الكل. وسينا بما انها اشترت كل كروت القرعة كانت بتوقف الماتشات واحد ورا التاني، وفي النهاية كروت البنت الماكرة خلصت فخسرت وماتت لما الطوق رن. وساعتها سينا زعلت عليها رغم انها خدعتها وسرقت منها كارت الجلاس. بعد كده بنعرف ان إيرينا فازت في ماتشها ضد
بنت تانية في الغرفة سينا وإيرينا اتكلموا من خلال حيطة، وإيرينا قالت لها لازم نشتغل كفريق وندور على الكروت سوا وبالليل نقسمها. بالليل سينا حلمت بأختها وهي بتجري في الجزيرة. وفي اليوم التاني تالت يوم للعبة كان في 9 بنات بس لسه عايشين. سينا وإيرينا راحوا يدوروا على كروت ولقوا بنت عينها ملفوفة كانت بتلاحقهم، ولقوا مكان في 10 كروت بس كارت واحد بس اللي أصلي والباقي مزيف. فبدأوا يدوروا على الكارت الأصلي، والبنت اللي بعين واحدة جت وحاولت تسرق الكروت. هي وإيرينا اتخانقوا والبنت دي وقعت إيرينا. الشريط اللي على عين البنت وقع وإيرينا استهزأت بيها، فالبنت جريت وراها ووقعتها هي كمان. إيرينا عملت نفسها بتعيط وقالت إن البنت ضربتها، فالطوف في رقبة البنت رن وماتت بدون سبب. كده إيرينا اتخانقت مع سينا وقالت لها انت طيبة قوي بس ما تعمليش نفسك بطلة، انت جبانة، وقالت لها انهم لازم يفترقوا. وساعتها سينا زعلت جدا، جريت ناحية جبل وخدت كروت إيرينا وحدفتها في البحر وهي بتعيط. اتزحلقت بس إيرينا لحقتها ومسكت ايدها، لكن إيرينا فكرت ان دي فرصة ذهبية ان انا اقتل سينا والبنت التانية وافوز، فسابت ايد سينا فجأة والاتنين وقعوا في البحر. لكن سينا قدرت انها تنجو وسحبت البنت التانية بره المية، وساعتها البنت شكرت سينا وبعدها ماتت. على طول راحت غضبانة لساحة اللعبة وشافت هناك إيرينا والطوق بتاعها بيرن. إيرينا وهي بتموت قالت لسينا أنا أسفة، أنا اللي قتلت أختك وما عملتش معاكي أي حاجة كويسة، وبعدها ماتت. ودي كانت صدمة غير متوقعة تماما لسينا. سينا كانت الوحيدة اللي فضلت عايشة وسألت المقدم ليه قتلتوا إيرينا من غير ما يحصل أي ماتش، فقال لها إن إيرينا فازت باللعبة السنة اللي فاتت وهزمت أختك في النهائي، لكن رئيس اللعبة أمر إنهم ما يخلوهاش تفوز تاني لأن الجمهور ببساطة زهق منها. المقدم شرح ان اللعبة بتتعرض كبرنامج تلفزيوني والنقاط بتتغير حسب تصرفات اللاعبين. سينا من اول اللعبة كانت بتساعد الكل فالجمهور حبها ونقاطها زادت بسرعة. ساعتها الرئيس امر ان سينا لازم تلعب ماتش نهائي. سينا قالت مين هيلعب معايا ومحدش اصلا عايش، وفجأة اختها ظهرت واتضح انها ما ماتتش السنة اللي فاتت وانها رجعت عشان تلعب ماتش نهائي مع سينا كانت عايزة تفوز وتبقى المفضلة ومش مهتمة ان سينا اختها ممكن تموت. في النهاية سينا كان معاها كارت اختياري بس محدش عارف ايه هو. اختها طلعت كارت عادي وقالت لسينا يا حبيبتي خلينا افوز عشان احقق حلمي. بس سينا طلعت كارت الزجاج وده اقوى كارت وبيهزم اي كارت وبيحتاج 30,000 نقطة عشان تشتريه، وده اول مرة يحصل في تاريخ اللعبة تماما. في النهاية سينا بتفوز لان الجمهور حبها عشان طيبتها. اختها عيطت وهربت لكن ماتت. المقدم جه لسينا وقال لها انت بطلة لعبة سندريلا السنة دي، ده جايزة. لكن سينا عيطت ومشيت ناحية المية. المقدم جري وراها وسألها ايه شعورك بعد ما فزتي وكل الناس بتحبك؟ سينا بصت للكاميرا وابتسمت للجمهور بس من جواها كانت حزينة. سينا بطيبتها فازت وكسبت حب الناس واللي فكروا في مصلحتهم بس هم اللي خسروا. هنا بنوصل لنهاية الفيلم. يا ريت لو عجبك فيلم سندريلا جيم تعمل لايك وتشترك في القناة وتستنى معانا عشان تتفرج على أجمد الملخصات.